ازاي تحسب الجمارك قبل ما تشتري المنتج؟ انا واحد بيشتري منتجات من الموقع الصيني علي اكسبريس من 2023، يعني انت جاي المكان الصح اللي هتاخد منه المعلومه مظبوط. فبتمنى كل المعلومات اللي في الفيديو ده تكون مغفره لروح والدي. ومعاكم احمد رجب، واهلا بيكم في زوبعتك. مبدئيا كده يا شباب، انا اشتريت معظم انواع المنتجات الالكترونيه، يعني اشتريت كوبردات واشتريت سماعه واشتريت مايك واشتريت ستاند، حتى الكاميرا اللي بصور بيها دلوقتي اشتريتها من موقع علي اكسبريس، وكمان جبت موبايل صيني من قريب، واشتريت كمان استابلايزر للموبايل عشان يثبت حركه الموبايل. وكل منتج من دول ليه قصه مع الجمارك، فخلينا نبدا بالمنتجات السهله البسيطه، بعدين نخش في المنتجات المعقده ازاي تحسب الجمارك بتاعتها. اول منتج معانا وهو كيبورد ايبو ميكر جالاكسي 68. مبدئيا الكيبورد ده وايرلس، المنتج ده طلبته من الموقع الرسمي مش من موقع علي اكسبريس، وبعدين المنتج ده اتحجز في الجمارك. فخليني احكي لكم القصه بتاع المنتج ده. مبدئيا اول ما المنتج ده وصل مصر اتحجز في الجمارك، وسبب الحجز عشان يتعرض على المركز القومي لتنظيم الاتصالات، لان اي حاجه فيها بلوتوث او واي فاي لازم تتحجز. فالبريد المصري طلب مني ان انا ابعت لهم المعلومات عن الشحنه دي، واي موقع بتشتري منه بيبقى فيه جدول عن بيانات الشحنه، فانت بتاخدها سكرين شوت وبعدها بتصور البطاقه بتاعتك وش وظهر، ولازم تكون ساريه، يعني الصلاحيه بتاعتها مش منتهيه. وبخش ابعت لهم كل البيانات دي عن طريق الجيميل بتاعهم، وبعد كده بكتب لهم رقم تتبع الشحنه. والجيميل بتاع البريد ده مش مخصص للاستفسارات، ده مخصص بس انك تبعت عليه ورق الشحنه. وخليني اعرفكم معلومه مهمه، اي منتج انت بتشتريه لازم يتفتح في الجمارك، فالمنتج لما بيوصل لك بيكون عليه اللزقه الخضراء دي، وده معناه ان المنتج ده اتفتح في الجمارك. يعني لو المنتج عليه برشامه مش هتلاقي برشامه عليه. طب انا لو طالب مثلا 3 اس اس دي، هم بيفتحوا قطعه منهم وبيسيبوا لك الباقي من برشم. وبلاش تطلب من اي الكترونيات اكتر من 3 قطع، لانك لو طلبت مثلا 5 قطع او 10 قطع هيتعاملوا معاك على انك تاجر مش استخدام شخصي، وهتدفع فلوس في الجمارك كتيره جدا. طب لما الشحنه دي اتحجزت في الجمارك عشان فيها وايرلس او بلوتوث، كل الاوراق اللي انت بعتها لهم بتروح للمركز القومي، وهم لو ادوا موافقه ان الشحنه دي تخرج، الجمارك بعدها بتخلص لك الورق بتاعك وبتجي لك لحد باب بيتك عن طريق مندوب البريد المصري. وما تقلقش ان الشحنه دي ما بتروحش للمركز القومي، الاوراق بتاعها بس هي اللي بتروح، يعني ما تقلقش ان الشحنه دي تتبهدل، يعني الشحنه دي بتفضل في مخازن الجمارك ما بتتحركش. وجالي رسوم على الشحنه دي 196 جنيه. مبدئيا كده يا شباب، الكيبوردات معفيه من الجمارك. طب ايه تقسيمه ال 196 جنيه؟ انا كلمت الرقم بتاع البريد المصري اللي هو 16789، واديتهم رقم التتبع بتاع الشحنه دي وقلت لهم ايه تقسيمه الفلوس، فقالوا لي الرسوم الجمركيه على الشحنه دي جنيه واحد قرش، وده لان الشحنه دي معفيه من الجمارك، بس هي عليها ضريبه قيمه مضافه 14%، وضريبه القيمه المضافه دي حاجه ثابته، يعني اي منتج ايا كان ايه هو لازم يتحط عليه ضريبه القيمه المضافه، وال 14% بتحسبه من قيمه سعر المنتج. وهو اي منتج انت بتشتريه بيكون ملزوق عليه الفاتوره بتاعته، زي ما انتوا شفتوا كان مكتوب 31 دولار. طب هتقول لي يا عم احمد انا جالي منتج جيفت من شركه هديه، يعني يا شباب موظف الجمارك ملوش دعوه المنتج ده هديه ولا مش هديه، هو كل اللي يهمه سعر المنتج كام عشان يحط لك عليه رسوم. طب لو المنتج ده وصل مصر وهو معلوش اي سعر، ببساطه جدا موظف الجمارك ده شخص زيه زيك، بيبحث عن اسم المنتج في جوجل وبيدخل على كذا موقع، لقى موقع مثلا ان هو بيبيع المنتج ده ب 100 دولار والموقع الثاني بيبيعه ب 50 دولار، هل هو هياخد السعر الاعلى ولا السعر الاقل؟ الموظف يا شباب بياخد متوسط السعر، يعني هيحسب لي قيمه المنتج على 75 دولار وبعدها بيحسب كل الرسوم بتاعته. فالضريبه ال 14% على المنتج ده كانت 93 جنيه 92 قرش، واتضاف عليهم كمان رسوم العرض، لان الاوراق بتاعت الشحنه دي اتعرضت على المركز القومي والرسوم بتاعتها كانت 80 جنيه. وخلي بالك الشحنه الواحده ممكن تتعرض على اكتر من جهه. وعندنا اخر حاجه بقى وهي الاجره البريديه، وكانت 20 جنيه 95 قرش، لان البريد هو اللي بيوصل لك الشحنه لحد باب بيتك. طبعا رسوم العرض والاجره البريديه ملهاش رقم ثابت، الرقم الثابت بس اللي هم 14% ضريبه القيمه المضافه، فالتوتال بتاع سعر الشحنه 195 جنيه 97 قرش، فالسعر اتقرب ل 196 جنيه. ودي كده تقسيمه الفلوس بتاع الشحنه دي. طبعا هو في الاول وفي الاخر كيبورد بنكتب عليه، فالمفروض ما تدفعش رسوم كتير حسب سعر المنتج، وعشان كده هو معفي من الجمارك. طب بالنسبه بقى للكيبورد اللي بسلك، ده كيبورد ايبو ميكر اتش اي 80، وهو ما اتحجزش في الجمارك خالص، بس قصه المنتج ده مندوب بريد حاول يتواصل معايا وما عرفش يتواصل، عشان كده الشحنه دي رجعت للبريد المصري اللي في مطار القاهره في الجمارك. فانا رحت استلمت الشحنه دي من هناك، والصوره اللي قدامكم دي صوره البريد المصري في مطار القاهره. المميز ان انت لما تيجي تستلم اي منتج من البريد في المطار بيديك ايصال متقسم فيه الرسوم، مش محتاج انك تتصل بخدمه العملاء يعني. واللي ظهر قدامكم دي كل الرسوم اللي انت ممكن تدفعها في اي شحنه، يعني عندك مثلا رسوم جمركيه، وعندك الضريبه ودي بتكون ضريبه القيمه المضافه ل 14%، وعندك حاجه اسمها ارضيات واجر فتح شهاده جمركيه، الحاجات دي هشرحها كمان شويه، ولكن هي على الشحنه دي صفر. وزي ما انتم شايفين هنا كاتب لي رسوم العرض صفر، يعني ما فيهوش بلوتوث ولا وايرلس، فما اتحجزش في الجمارك عرض اتصالات. وعندنا رسوم اخرى صفر، ورسوم 8% صفر، وعندنا الاجره البريديه 20 جنيه 73 قرش، وبعدها رسوم تنميه هنا صفر، فاجمالي المبلغ اللي دفعته على الكيبورد ده 94 جنيه. وعامه يا شباب معظم الشحنات اللي طلبتها من بره بدفع 100 او 200 او 300 جنيه، لكن في بعض الشحنات وصل المبلغ فيها 4000 جنيه جمارك، زي المنتج ده. دول ساعتين سمارت كنت طالبهم في شحنه واحده، دفعت عليهم جمارك 3998 جنيه، وده رقم كبير جدا. كان مكتوب على الشحنه دي ان سعرها 8 دولار، لكن مش دايما الموظف بيعتمد على السعر اللي مكتوب على الفاتوره، فبيبحث عن سعر المنتج، فهو بيعمل اعاده تقييم لسعر المنتج، يعني ممكن يحسب لي المنتجين دول مع بعض ب 6000 جنيه او 7000 او 8000 جنيه، وبعدها بيحسب عليها الرسوم بتاعتها. والمنتج ده اصلا ساعه وي اوف لاي كان جاي لي هديه، ولكن زي ما قلت لكم الموظف ملوش علاقه جاي لك هديه ولا لا. وطبعا عشان الساعات دي سمارت اتحجزت في جمارك عرض اتصالات لان هي فيها بلوتوث، واللي
ظهر قدامكم دلوقتي ده تقسيمه الرسوم اللي على الشحنه دي، واتضاف على الشحنه دي رسوم تنميه، واعتقد ان رسوم التنميه دي اللي هي تنميه موارد الدوله. المهم ان الساعات دي عليها 60% جمارك، ولا ان هم بيعتبروها سلعه ترفيهيه، يعني مش حاجه اساسيه، عشان كده هي عليها جمارك عاليه جدا. وحتى كمان دراعات البلاي ستيشن والاكس بوكس عليها 60% جمارك، لان كل ده بيعتبر سلعه ترفيهيه. وبرده زي ما قلت لكم كل الشحنات عليها 14% ضريبه قيمه مضافه ثابته، بس ضريبه الجمارك ليها طريقه معينه ان هي تتحسب بيها. هقول لكم على مثال بسيط عشان تفهموا. الموبايلات عليها 10% رسوم جمركيه، فلو هنعتبر الموبايل ده ب 1000 جنيه فانا هدفع 100 جنيه جمارك. وعشان بقى نحسب ال 14% بتاعت ضريبه القيمه المضافه لازم تجمع سعر المنتج اللي هم ال 1000 جنيه مع رسوم الجمارك اللي هي ال 100 جنيه، هيطلع الناتج 1100. فهتضرب الرقم ده في 14%، يعني هيطلع رسوم ضريبه القيمه المضافه 154 جنيه. فدي الطريقه اللي هم بيحسبوا بيها ضريبه القيمه المضافه. طب انت تسالني سؤال مهم، اعرف المنتج ده عليه كام في المية جمارك؟ يعني مثلا المذر بورد عليها 10% جمارك زائد ضريبه القيمه المضافه. بص يا شباب، في حاجه اسمها اتش اس كود، انا لو جبت الاتش اس كود بتاع اي منتج هقدر اعرف عليه كام في المية جمارك، ولكن دي قصه انا هشرحها في فيديو تاني. ومش كل قطع الكمبيوتر معفيه من الجمارك، دي معلومه غلط. وكل الشحنات اللي احنا شرحناها في فيديو النهارده البريد المصري هو اللي بيخلص لك الاوراق بتاعتها. وبص يا شباب عشان تفهموا، ده موقع علي اكسبريس، واللي قدامنا دلوقتي ده سلك تايب سي. انا لو جيت عند جزئيه الشحن هنا مكتوب شحن مجانا، لو دوست عليه مكتوب لي الشحن هنا علي اكسبريس ستاندرد، فدي شركه شحن بتاعت موقع علي اكسبريس. هو كل وظيفته ان هو يوصل لك المنتج لحد الدوله بتاعتك، واللي هي عندنا مصر. بعد كده شركه الشحن الحكوميه هي اللي بتستلم المنتج بتاعك، واللي هي عندنا البريد المصري، هي اللي بتخلص لك الدنيا كلها والاوراق بتاعتك. والبريد المصري بيكون وسيط بينك وبين الجمارك. طب دلوقتي يا شباب لو انا دخلت على منتج تاني، منتج زي الاسبينر ده، هنا كاتب لي الشحن 1900 جنيه، لو انا دوست عليها هنا كاتب لي الشحن هيكون عن طريق علي اكسبريس بريميوم، ودي برده بتكون تبع علي اكسبريس ولكن بتوصل لك المنتج بشكل اسرع، وبتعمل نفس الكلام، بتوصل لك المنتج لحد الدوله بتاعتك. انما عندنا حاجه مهمه تانية وهي الشحن عن طريق دي اتش ال، دي بقى شركه شحن خاصه مسؤوله ان هي توصل لك المنتج لحد باب بيتك، يعني البريد المصري مش هيكون وسيط بينك في الشحنه دي. ودي اتش ال الرسوم بتاعتها بتكون غاليه جدا، ولها تفاصيل ورسوم زياده عن البريد المصري. ولو جيت هنا مثلا اوريكم اللابتوب ده ودوست على كلمه الشحن، هلاقي ان الشحن عن طريق برده دي اتش ال. اي منتج بيشتغل ببطاريه زي اللابات او الموبايل او حتى مايك وايرلس، كل دول بيكون موجود فيهم بطاريات داخليه، فما ينفعش يتشحنوا بشحن اقتصادي تبع علي اكسبريس. لازم شركه شحن بتدعم ان هي بتشحن المنتجات اللي فيها بطاريات زي دي اتش ال. فباذن الله هعمل جزء تاني عن رسوم الجمارك، ولكن هتكلم عن شركه دي اتش ال. طب هتيجي بقى تسالني سؤال مهم، لو انا جالي منتج عليه جمارك عاليه هل انا مضطر ادفع الجمارك دي؟ في الحقيقه يا صديقي انت قدامك حلين. اول حل وانك تقدم طلب التماس في البريد المصري، يعني كانك بتقول لهم الجمارك على المنتج ده عاليه جدا فبستسمحكم ان انتوا تقللوا الجمارك، ولكن الموضوع ده تفاصيله كتيره هشرحه لكم في فيديو تاني. اما الحل التاني وهو انك بترفض استلام المنتج، لما مندوب البريد يكلمك قول له انا مش هستلم المنتج، فالمنتج ده هيرجع تاني لمطار القاهره في الجمارك، وبعدها تستنى حوالي شهر عشان ياخد رحله طيران للصين يرجع مكان ما جه يعني، وبعدها بتقدم طلب منازع على موقع علي اكسبريس وبيتقال عليه ديسبيوت. وكل الكلام اللي انا قلته ده هشرحه في الفيديوهات الجايه بشكل تفصيلي اكتر. بس عيب والله لما توصل لنهايه الفيديو ما تعملش لايك واشتراك، وانتظرونا فيديوهات اجمد. سلام.